بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. سلام الله عليكم غالياتي. راح رمضان وربي يتقبل منا ان شاء الله، وجا العيد يعني، وكل عام واحنا بخير. وشهر رمضان كامل فيه يعني التعب، هذه عبادات قيام الليل ووقفه في المطبخ، خاصة النساء. جبت لكم هذه الوصفة اللي حتريحكم يعني من القدمين تاعكم، تصيبوا واحد الراحة، خاصة يعني كي تحطوها في ماء، هذا الماء يعني منكم تجربوه تعطيك واحد الراحة وتنقي لك يعني قدميك، تنقي لك حتى الاظافر، يعني يخرجوا يعني قدمين تاعك يعني ما شاء الله. اللي هي عبارة عن تحكمي ماء سخون، يكون سخون يعني تقدري تحطي فيه القدمين تاعك، تضيفي له كما راكم تشوفوا ملعقة تاع بيكربونات وملعقه تاع خل التفاح يا البنات، وتنقعي فيه القدمين تاعك مده ربع ساعة الى نصف ساعة، وتحكي يعني هكا الظهر تاعك، وتحكي يعني وين التشققات اللي كان عندك تشققات يعني. والله وصفه يعني بزاف بزاف مليحة، حتريحي بزاف، تحسي بواحد الراحة، حيتنحاو ذوك السموم الكل يعني من القدمين تاعك، حيتنقاو القدمين تاعك، الاظافر تاعك، وتنحالك كل التعب تاع شهر رمضان ان شاء الله. وربي يتقبل منا الصيام والقيام وصحة عيدكم. كما قلت لكم يعني كما رنعت لكم في مع يدي انايا هذوك الاظافر تحكوهم يعني تاع الرجلين وهذوك التشققات تاع القدمين. نتمنى انكم تشاركوا وتبارطاجيو الفيديو تاعكم هذا عفوا، ويعني وصفه يعني والله مجربه، جربوها اليوم البنات وحتحسوا براحة ان شاء الله. وكل عام وانتم بالف خير، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.